لم يبقى من الوقت شيء. كايتا وضعية تسلل وضعية تسلل. نعم، شكرا يا سيدي الحكم المساعد، شكرا يا سيدي الحكم المساعد. وضعية تسلل. هذه أخطاء الحكام، هذه أخطاء الحكام. تخطي. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين. الله أكبر سبحانه وتعالى. سمع الله. الله أكبر سبحانه وتعالى. سبحان الله أكبر. الله أكبر سبحانه وتعالى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر سبحانه وتعالى. سبحانك سمع الله أكبر سبحانه وتعالى. لا سبحانك الله تعالى لا يصلي الله السلام عليكم. السلام عليكم. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.